تليجرام ده اعظم ابلكيشن في الدنيا، عليه كل حاجه تقريبا، افلام والعاب ومسلسلات وكل حاجه انت تعوزها هتلاقيها عليه. بس الفكره ان هو بياخد مساحه كبيره من التليفون. فاحنا عايزين نعرف دلوقتي هنشيل الحاجات دي ازاي او نمسحها ازاي. ففي ملف خفي هندخل عليه دلوقتي ونمسح الحاجات دي من عليه. بس اول حاجه محتاجين نعرفها ان احنا نقفل الداونلود او التنزيل، ان هو ينزل الحاجات دي اللي احنا مش عايزينها واللي عايزينها كله ينزل على التليفون. فاول حاجه بنعملها ندخل على الاستورج بتاعه التليجرام، وبعد كده نحدد ان هو مفيش اي حاجه تنزل غير لما نكون احنا في حاجه عايزينها بندوس عليها داونلود بتنزل. دي اول حاجه. تاني حاجه ندخل على الفايلز، ندخل على ده اندرويد، وبعدين ندخل على داتا. فهنشوف زي ما احنا شايفين كده ان هم ممنوع، فاحنا ندخل على الفايلز اللي هي تبع اندرويد عشان دي restrictions او قيود محطوطه على الفايلز بتاعت شاومي. ممكن تظهر في تليفونات تانية، ممكن عندنا ما بتظهرش. فاول حاجه هندخل كده، بعد كده ندخل على اندرويد تاني، بعد كده ندخل على داتا، بعد كده ندخل على فولدر التليجرام. هنشوف الفايلز بتاعت التليجرام